تيقول لك اللي ما مربيش كيربيه المخزن. وسبحان الله، هادي حنا عندنا في الدم، واليوم وقعات ماشي عندنا، لا في قلب دارهم هما، حنا عاودنا لهم الترابي. ما فهمتوش؟ اش نعاود لكم؟ قال لكم اسيدي كاين واحد اللاعب جزائري كيلعب مع اولمبيك اسفي، واليوم كان عندهم ماتش في الجزائر ضد اتحاد العاصمه. ايوا هذاك اللاعب الجزائري قال لك لعب بالتيشيرت، والوحيد اللي ما عندوش العلم المغربي على الصدر. يقال والله اعلم وصلوا شي تهديدات، تعرض لتهديدات وضغوط امنية من عند النظام، وكلهم تريكه وحده. ايوا في الشوط الاول السيد لعب ديك التيشيرت فيهاش العلم، ولكن في الشوط الثاني العلم كان كيلعلع، كان كيبري على الصدر. شكون دخل الله اعلم، انا ما سوقيش. الكاف ماشي الكاف، ال club ماشي، on s'en fiche. المهم تعاودوا ليهم الترابي. هذه اولا. ثانيا وتقول واش بغاو يطلعوا ال drapeau ديال المغرب، حيت في القانون خاصو يكون ال drapeau الجزائري وال drapeau المغربي. باش ما يطلعوش العلم المغربي هبطوا العلم ديالهم، حنا نكسنا ليهم العلم ديالهم في وسط بلادهم. هذه هي القوه، تحقروا في وسط بلادهم، ال drapeau ديالهم هما وما طلعش. Anyway peace. اخوان، راه اللاعب الكرغولي دار في الانستغرام ديالو هذا ال post هذا، دار هاد story كيقول لك بانه هو ما ردش البال حيت كان مركز، واصحاب الامتعة هما اللي كانوا ما ردوش البال في هذاك ال tenue بحال هكاك ما فيش الراية ديال المغرب، وقال بانه داركو الموقف في الشوط الثاني. وانت كرغولي بروح بوحدك اللي ال tenue ديالك انت ما فيش، كون كانت شي واحد مغربي غنفهمها، ولكن انت بوحدك هكذا قضية. فإن حنا دابا واش دابا غنبداو نديرو معاك تحقيق؟ حنا كنفضحوا، نوريو شنو كاين، كنوريو الشعب باش يشوف الشعب شنو كاين. بسالي هادي متابعه الاخوان وديما الجديد. لاعب سميتو الهواري فرحاني، لاعب اولمبيك اسفي، كيلعب مع اولمبيك اسفي، هو جزائري. اليوم كان واحد الماتش ديال اولمبيك اسفي ضد فريق العاصمة بالجزائر، وكان لاعبين نصف النهائيه. هاد اللاعب حيد الراية المغرب من هنايا، حيدها قبل ما يدخل الماتش بثواني قطعها. فقدم اعتذار دابا وقال فيه انه حقا القميص ما القميص نساو ما نساو، وقع خطا. فاحنا راه مثلا تنرضعوا صبعنا وماشي دراري صغار، وكنطلب من الرئيس ديال اولمبيك اسفي تدخل مباشر غدا في الصباح. هاد الفيديو يتبارطاجا ال maximum ال maximum، عرفتي partager هاد الليلة ما غاديش نعسو. الفيديو وصل للرئيس ديال اولمبيك اسفي، يتاخذ قرار في الصباح، ماشي من هنا عام ولا من هنا شهرين، في الصباح معلم تاخذ قرار، لان هادشي كيمس بالوحدة الوطنية الترابيه المغربية والوصايا ديال الملك البلاد محمد السادس نصره الله، اما ان تكون مغربيا او لا تكون. قسما بجلاله الرحمن الا ما اتخذتيش شي قرار يكون صارم، كاين ولاد البلاد يلعبوا مع اولمبيك اسفي ويعطيو ال double ديال ال double اللي كيعطي هاد السيد. بمعنى هما ولاد البلاد يتخلصوا من الميزانية ديال البلاد ويعيشوا مكرمين معززين في البلاد، ونطمحوا يكونوا محترفين بلاد اخرى لانهم بلاد. باش يجي واحد، بالنسبة لي انايا عندنا مشاكل بيني وبينهم، ويلعب مع الفريق ونعطيوه نخلصوه والكرم الضيافة، وفي الاخر يشد الراية ديال المغرب ويقطعها من ال tenue، فراه ما يمكنش معلم. الرئيس ديال اولمبيك اسفي، هاد ال message غادي يوصلك من عند مغربي كيموت على بلادو. كنحماق على بلادي وكنموت على ملكي الى اخر نقطة في عمري. المغرب نقطة الى السطر، وبلادي ما تتقاش نهائيا. وصلوا ال message، like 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 وال partage ال partage ال partage حتى يوصلوا. الى اللقاء في حلقة قادمه. الله الوطن الملك والصحراء المغربيه، وديما مغرب.